إذا جيت أعرفكم بحالي، إني علا سليمان الشعار، خريجة اقتصاد من جامعة دمشق، خريجة مركز أدهم إسماعيل للفنون التشكيلية، بلعب رياضة لحافظ على جسمي ورشاقته مثل أغلب الصبايا الموجودين بالقاعة. رح تحكولي أهلا وسهلا. بس إذا رجعت وعرفتكم إني بطلة عرب حاصلة على المركز الثالث بالبطولة العربية بأبو ظبي للمواي تاي، أو الملاكمة التايلاندية، أو مثل ما منقلها هون قتال شوارع، تماما هي ردة الفعل اللي أنا متعودة عليها. يمكن لأني صبية ماني شاب، يمكن لأنه عم تدوروا إذا عندي عضلات وما لقيتوها، أو يمكن إنه أنت عندك عضلات وهذا الشيء بيخرب أنوثتك، أو يمكن لأني محجبة. طيب شو يعني موي تاي؟ موي تاي هي ملاكمة تايلاندية الأصل، وتسمى لعبة التسع أسلحة، واللي بنستخدم فيها قبضتين، الكوعين، الركبتين، والقدمين، وأخيراً الكلينش. على فكرة اللعبة مانا سهلة، وتعتبر رابع أخطر لعبة بالعالم. تم ابتكار هذا الفن القتالي بالقرن السادس عشر لتدريب الجنود على القتال بتايلاند. بلشت عنا هون بسوريا بعام 96، يعني فيكم تقولوا قبل 26 سنة. لما تم بعثتي على لبنان لتعلم تكنيك اللعبة، قليل اللي لعبوها عنا هون، واللعبة اختفت خلال الحرب وتم حظرها بسبب خطورتها، لتعود وترجع ب 2019 ضمن قرار رسمي من الاتحاد الرياضي. لعبة بتحتاج قوة، سرعة، لياقة، واحترام للخصم. هلا هي مانا صعبة بحال نحن تعلمنا المبادئ، ولكن بحال اتجهنا للاحتراف فهي رح تاخذ منحى الخطورة. ليش؟ لأنه نحن حنلعب من دون واقيات، واللي هن واقية رأس، واقية صدر، واقية قصبة، وأهم شيء واقية الأسنان، وأخيراً واقية المقتل. غريبة مو؟ طيب شو قصتي أنا مع المواي تاي؟ هذا يا سادة أنا علا الصبية اللطيفة اللي بعمرها ما توقعت إنها تضرب بوكس أو تاكل بوكس من حدا. المهم بالسنة الثانية حضرت كورسات تدريبية لمهارات مختلفة، واللي كانت بتتضمن تصميم مبادرات بيقوم فيها الشباب بهدف تفعيلهم بالمجتمع بمجالات مختلفة. تناقشنا وانطرحت آراء وأفكار، ومن ضمنهم صبية وقفت وقالت ليش ما بنتعلم الدفاع عن النفس؟ أيدنا الفكرة، يعني من باب شيء غريب تحمسنا له، لأنه كنا وقتها ب 2017 وكان في تبعات للحرب، فإذا تعلمنا كم حركة بيفيدونا مثل كسلاح إلنا نحن البنات لشي مشكلة بتصير معنا بالطريق، بالشغل، ونحن راجعين على البيت، يعني على مبدأ درهم وقاية خير من قنطار علاج. وتم التشبيك مع كوتش على تدريب مدته 4 أيام. هالشي اللي دفعني أنا شخصياً هو الفضول البحث، وصرت فوراً أتخيل حالي الصبية اللي بدها تعتمد على حالها وما تستند على حدا. وخلص التدريب من هون وكفينا نتدرب مع الكوتش كيك بوكسينج. تخيلوا كان معنا صبية عمرها 50 سنة. بالأول لما كنا نشوفها كنا نستغرب وجودها، بس بعدين صارت تعطينا دافع أكثر لنستمر. صرنا نحكي عنها بكل مرة بيوقفوا رفقاتنا وأهلنا وبيقولوا لنا شو بدكم من هالشغلة؟ بالواقع خلينا نحكي إنه كنا نحن عم نمر بظروف وتحديات صعبة تخلي الواحد أحياناً يعيد التفكير بترتيب أولوياته. بالإضافة إنه ما كان أبداً في تشجيع من البيئة المحيطة على هيك خيار غريب. لكن بكل مرة كنت وقف وأحكي للناس بشغف عن الشيء اللي أنا عم بعمله، ما حدا كان يتحمس ولا يهتم. بالواقع بابا الوحيد اللي كان يشجعني، وكان بإيده ياخذني على البطولات ويستناني هنيك. يمكن نحن ما بحاجة أكثر من شخص واحد يشجعنا، يحترم اختيارنا. ومن بعدها حصلت مركز أول ببطولة الكيك بوكسينج، مركز ثالث ببطولة الجمهورية للكيك بوكسينج، وب 2019 تم إقرار المواي تاي كرياضة رسمية معترف فيها بسوريا. وهون كانت النقلة النوعية، نقلت على المواي تاي بعد ما كنت بتدرب كيك بوكسينج. لما بلش الجد وبلش الشغف يكبر أكثر وأكثر،
سمعت ببطولة عربية مقامة بأبو ظبي. شاركت بمباريات الانتقاء. تم اختياري على وزن 60 كيلوغرام. سفر، بطولات، إنجازات. تخيلوا، أول مرة بسافر فيها بحياتي. أول مرة بحضر هيك فعالية ضخمة، هيك تنظيم، هيك عدد. كانوا 113 لاعب ولاعبة من كل البلدان العربية، ومحسوبتكم كانت واحدة منهم. قدرنا نحقق 2 برونز، أنا على وزن 60 كيلوغرام وزميلي علي على وزن 75 كيلوغرام. ورفعنا اسم سوريا بالبطولة العربية للمواي تاي بعد ما كان صار لها 8 سنين ما أنا مشاركة بسبب الحرب. وكوننا أبطال، كان في لقاءات تلفزيونية بأبو ظبي، وهون بس رجعنا على سوريا وانتشر الخبر بالجرائد الرسمية. مين كان بتوقع كل هذا الشيء يصير ويحصل بسرعة ويوصل لهالمحلات؟ بس بسبب خيار غريب اتخذته بدافع الفضول لشيء ولا بعمري فكرت فيه أو عرفت عنه، بس لأني وثقت بنفسي وأعطيت حالي فرصة البداية فيه والتجربة. خلوني أحكي لكم شو أثرت فيه المواي تاي، شو ضافت لي كشخص وكأنثى. لصحتي، لياقة، قوة. صرت أهتم بنفسي، بأكلي، أقسم وجباتي بين بروتين، ألياف، نشويات. خاف على حالي من الأكل الدسم ومن السكريات. تعرفوا شو صار بشخصيتي؟ شخصيتي انقلبت 180 درجة. من علا الصبية الخجولة اللي ما بتسمعوا منها حرف، من بنوتة جاية من بيئة جدا جدا محافظة، من مجتمع ما بيسمح بكتير أشياء للبنت تعملها بس لأنها بنت، لعلا اللي بتحب تحكي وتجرب وتناقش وتطرح رأيها وتعبر عن مشاعرها بدون خوف أو خجل. طيب مهنيا شو فاتتني؟ مهنيا فاتتني لما كنت بشتغل بصالة أفراح، وهذا الشغل كان بيتطلب مني إني أرجع متأخرة على البيت، وهالشي مستحيل أهلي كانوا يوافقوا عليه أو أنا أقدر عليه لأني بنت. حتى رفقاتي صاروا يقولوا لي علا انطرينا راجعين معك عشان إذا صار شيء بتكوني موجودة، يحكوا مع أهلهم ويقولوا لهم ما تخافوا راجعين مع علا. اليوم صرت معروفة ضمن المجتمع الرياضي، علا الفنانة الرياضية اللي رفعت اسم سوريا بالبطولة العربية للمواي تاي. صار ينذكر اسمي ببطولات بمحافظات أنا ما بعرف فيها حدا. صرت أطمح للأفضل، بدي أكبر، بدي أشارك ببطولات عالمية، بدي أشتغل على حالي للاقي سبونسر يدعمني، بدي أسعى لأحصل على منح رياضية على مستويات أهم. ولزيدكم من الشعر بيت وأحكي لكم أهم شيء وهو نفسياً. نفسياً كانت ملجأ كتير كبير إلي، من خلاله كنت فرغ كل الطاقة السلبية جواتي. كل الضغط، كل حكي العالم، المجتمع حوالي، التمييز، كل هاد كان يروح وقت بلش تمرين. كل هاد بيصير ماضي وقت توقفي وتحققي إنجازات باسمك وباسم بلدك. بلحظة الانتصار صدقيني ما رح تتذكري غير الخيار اللي اتخذتيه واللي بسببه انتي وصلتي لهون. أنا كبنت بالنسبة للمجتمع مهما تطورت بهاللعبة عم ضل البنت اللي بتلعب قتال شوارع، ولزملائي اخت رجال. صدقوني سمعت كلام كتير مثل انه مين رح يرتبط فيكي؟ إذا تخانقتوا رح تضربيه بوكس تعميه. أو زميلي اللي ما بنسى شو قال لي: شو هاللعبة؟ لك أنا أختي مستحيل خليها تلعب هيك وتروح أنوثتها. طب ليكني قدامكم علا البنوتة اللي بتلبس فساتين، بتحط ميك اب وبترسم وبتعمل معارض. هل يا ترى عن جد أنا تجردت من أنوثتي؟ ولا لقيت الشغف اللي من خلاله بدي حسن من نفسي على كل الأصعدة؟ أنا علا وحابة لكم خلينا نعيد التفكير بخياراتنا الغريبة واللي ممكن نختارها سواء على صعيدنا الشخصي أو المهني، أو حتى ممكن كتاب، هواية أو اهتمام، أو كتير شغلات كل صبية قدرانة تاخد منها فرصة لتطور من نفسها وتبني مستقبل مميز لها. اللي بدي أحكيه بس بدك تختاري اختياراتك الغريبة تذكريني، وتذكري إنه مو مهم إذا كان خيارك غريب، المهم يكون بيناسبك. Thank you.